صلى على الحبيب قلبك يطيب صلى الله عليه وسلم. فعلا احنا خماسي الجحيم. فقالت إيمان بخبز مش يلا بقى ولا ايه؟ فقالوا لها البنات بشر يلا بينا. بصوا لبعض وضحكوا ضحكة شريرة. مشوا وراها ودخلوا مكان زي الجراج وكان فيه أوضة مغلفة، ولما دخلوا شافوا فيها موتوسيكلات. فقالت شهد احنا بنعمل ايه هنا؟ وقالت مريم وايه الحاجات اللي متغطية دي؟ ابتسمت إيمان ولما شالت الغطا شافوا اللي تحت الغطا. فقالت مريم بغباء هو احنا هنروح بدول؟ اتصدمت أمنية دول هينفخونا يا مجدي. أما رحمة وشهد كانوا بتبص لإيمان اللي بتضحك وقالوا لها هل تمزحين يا فتاة؟ فقالت رحمة are you serious girl؟ أما إيمان ابتسمت yes I am serious. ركبوا الموتوسيكلات وانطلقوا لشركة عائلات الجرحي. دخلوا بكل كبرياء وغرور. فقالت السكرتيرة انتوا رايحين فين؟ ده بعمال النظافة من هنا. لا مريم بعصبية انت ازاي تتكلمي كده؟ فقالت إيمان خلاص يا ريمو. فقالت لها طب بس مش تعرفوا اسمنا الأول عشان لو حصل حاجة كده ولا كده يعني لزوم الاحتياط برضو. فكانت إيمان بتتكلم بهدوء مصطنع. فقالت السكرتيرة تعالوا على مكتبي قولوا اسمكم وخلصونا يلا يا زبالة انت وهي اسمك ايه؟ فقالت إيمان بابتسامة شر إيمان الجرحي وأخت تميم ويوسف وأوس الجرحي وبنت عم رعد الجرحي وعمار الجرحي. فقالت رحمة بنفس الابتسامة رحمة الجرحي وبنت عم تميم ويوسف وأوس ورعد وعمار الجرحي. شهد الجرحي أخت عمار الجرحي وبنت عم يوسف وأوس ورعد وتميم الجرحي. أما أمنية الجرحي أخت الرعد وبنت عم أوس وتميم ويوسف وعمار الجرحي. قالت مريم بغرور مريم الجرحي بنت عم رعد وتميم ويوسف وعمار الجرحي يا حلوة. أما السكرتيرة كانت في حالة صدمة. شاورت مريم لواحد من الحرس نعم يا فندم خدوها على المخزن لغاية ما جيلها أهو نلعب شوية مع بعض. وبصت للبنات مش كده ولا ايه؟ فقالوا لها كده يا معلم. وأخذ الحارس السكرتيرة تحت صراخة وأنظار الموظفين. بعد كده راحوا البنات للسكرتيرة اللي موجودة عند مكتب رعد. فقالت إيمان ببرود رعد جوه؟ قالت لها السكرتيرة لا يا فندم رعد بيه ويوسف بيه وأوس بيه وتميم بيه وعمار بيه في اجتماع مهم جدا لإحدى الصفقات السنوية. فقالت مريم طب أبهاتنا هنا؟ قالت لها السكرتيرة لا يا فندم مش موجودين. قالت لها رحمة تمام. وراحوا البنات باتجاه غرفة الاجتماع ودخلوا من غير استئذان. اتعجب الجميع ما عدا الشباب اللي كانوا بيبصوا لهم بغيرة وغضب واستغراب من مجيئهم للشركة. فقال رعد انتوا بتعملوا ايه هنا؟ قالت له إيمان احنا بنحضر الاجتماع ولا ايه يا بنات؟ فقالت مريم طبعا ده من حقنا. فقال عمار بغضب حقكم اللي هو ايه بقى ان شاء الله يا اختي؟ فقالت مريم اختك في عينك انا مش اخت حد فاهم؟ فقالت رحمة زينا زيكم في الشركة دي واحنا جينا نحضر مكان ابهاتنا. اما انا فعشان ابويا متوفي فانا شخص اساسي في الاجتماع. فقالت شهد انا دكتورة بس برضو ليا في الشغل ده. فقالت إيمان وهي شايفة غضب رعد مش يلا ولا ايه عشان نبدأ الاجتماع. قعد رعد في مكانه وقال للوفد التركي اسفون على ما حدث. فقال الوفد لا بأس سيد رعد هيا نكمل الاجتماع. فضلوا يتكلموا ولاحظوا البنات ان في مشكلة في الصفقة. فقالت إيمان ولكن إن فعلتم هذا لم يكن هناك أي مشكلة في الصفقة ما رأيكم؟ وهنا الشباب تعجبوا من ذكائها وكيفية حلها للمشكلة ببساطة. فقال لها تميم برافو عليك بجد. فقال يوسف أثبتي لي إنك فعلا برنسيسة الاقتصاد. وقال أوس بلاها تربيتي يا جدعان. أما رعد كان بيبص لها بانبهار من ذكائها. فقال الوفد أحسنتي يا فتاة يا لك من ذكية. ابتسمت إيمان وقالت لهم شكرا. وبعد ما الوفد التركي مشى بص الشباب للبنات. فقال لها رعد ايه القرف ده يا هانم؟ فقالت له وانت مالك يا جدع انت؟ فقال لها انت بنت عمي والمفروض انصحك يعني. ضحكت إيمان بشدة وعرفت ان خطتها بدأت تنجح. هي كانت عايزاه يحبها لا يعشقها وكانت عايزة تدوقه من نفس الكاس اللي دوقه لها. اما عمار قال بغضب مبسوطة انت بجسمك ده؟ فقالت له مريم اديك قلتها جسمي انت مالك بقى؟ فقال عمار بغضب مريم ان عدلي في الكلام وانت بتكلميني عشان ما عدلكيش انت فاهمة؟ فقالت له لا يا روح ماما فوق كده كويس وصحصح لي انا مش مريم بتاعت زمان. انا مش الهبلة اللي كانت بتخاف وبتسمع الكلام يا عمري. انا اتغيرت ما عادش حد ليه كلام عليا فاهم؟ وسابته ومشيت وهو كان واقف من الصدمة.
أما عند تميم قال بسخرية القماش خلص ولا إيه بالظبط يا جدعان؟ فقال يوسف لا وأنت الصادق ده مش خلص ده انقرض. فقال أوس بسخرية أو ممكن يكون نادر مثلا ومعدوش لاقيين زيه. فقالت أمنية لا يعني أنت وهو هي الحفلة علينا ولا إيه؟ يلا يا أخويا أنت وهو أي حد هيتكلم علينا نص كلمة بالجزمة وعلى دماغه. خرجوا البنات من الشركة وركبوا الموتوسيكلات، ولما الشباب شافوهم اتصدموا تاني، وركب الشباب كلهم في عربية واحدة بيحاولوا يوصلوا لهم. فقال أوس يا ولاد المجنونة، أما يوسف دول مرضى والله عاوزين دكتور. فقال عمار شفتوا بيسوقوا بجنان ازاي؟ أما تميم بصدمة ولا بنت الهبلة أمنية شفتوا بتسوق ازاي؟ وهنا راعد لم نفسك يلا وشوف بنت المجانين إيمان أختك بتسوق ازاي ولكنها واخدة الطريق ليها لوحدها. فقال أوس بصدمة أكبر الحقوا الهبل دول قبل ما يعملوا اللي بيفكروا فيه. وصل الشباب والبنات للقصر تحت صدمة الشباب. ضحك البنات اللي استغربته العيلة وذهبوا للجد. قالوا له احنا هنطلع نرتاح يا جدو. ماشي يا حبايبي. صحيح إيمان في مهندس اجا وقال ان انت اللي بعتاه يغير ديكور الأوضة بتاعتك وظبطها ومشى. ماشي يا جدو. وراحت لأوضتها اللي اتغيرت تماما، نامت بعمق لعلها تطفئ النار اللي جواها. أما في الأسفل كان الشباب لسه تحت تأثير الصدمة. فقال لهم الجد مالكوا يا عيال؟ فقال أوس مش هتصدق يا جدي. فقالت فريال في إيه يا ابني خضتنا؟ حكى لهم الشباب اللي حصل في المكتب مع الوفد واللي عملوه البنات بالموتوسيكلات، وده أدى لصدمة العيلة وزيادة حقد سلسبيل وكره سامية. أما في صباح اليوم التالي كانت العيلة متجمعة ما عدا إيمان. فقالت فريال أمال إيمان فين يا بنات؟ قالت لها مريم ببرود لسه نايمة. طب وهي ما صحتش معاكوا ليه؟ قالت لها أمنية عشان ملهاش ميعاد بتصحى فيه. فقال الجد طب أي حد يصحيها منكم. فقالت سامية بخبز شفت يا جدي عيال مش متربية ما بيردوش عليك ازاي. فقال رعد بغضب سامية احترمي نفسك وما تجيبيش سيرة البنات على لسانك. فقال أوس بقول لك ايه احنا هزرناكي قبل كده وانت مفيش فايدة. فقالت أمنية ببرود خلاص سيبوها. فقال يوسف يعني نسيبها تهزاكم كده؟ فقالت رحمة لا خالص احنا اللي هناخد حقنا منها. فقالت شهد اوعى تفكروا ان احنا بنسيب حقنا، لا ده احنا بناخده تالت ومتلت كمان. فقالت مريم اما بخصوص ايمان فاحنا مش هنصحيها واللي عاوز يصحيها يصحيها بس احنا لا. فقال سليم طب ليه يا بنتي ما ينفعش انتم؟ فقالت مريم بمرح لان ببساطة النوم ده شيء مقدس عند ايمان يا حاج، فاللي عاوز يصحيها يتفضل محدش هيمنعه. فقالت فريال يا خرابي عليكم عيال انا هروح اصحيها. ضحكت أمنية الله يرحمك يا طنط كنت طيبة. وقالت رحمة بكوميدية يا كانت فعلا ونعمة الأم. أما مريم عمرها مفرقت بينا يلا الله يرحمها. فقالت شهد كانت ست عظيمة قوي. استغرب عمار يا للدرجات النوم عندها مهم. فقالت مريم استنى انت بس وهتسمع، وما كملتش كلامها وهنا سمعت صراخ زوجة عمها جاي من فوق. فقالت شهد عملتها بنت اللذينة. أما مريم خلاص بقى الله يرحمها روحوا الحقوها بسرعة هتعمل فيها حاجة. ولما الشباب سمعوا الكلام ده جريوا نحو أوضة إيمان ووراهم البنات بيضحكوا. دخلت العيلة والشباب أوضة إيمان وانصدموا من شكلها وحسوا ببعض الخوف من شكل الأوضة وده صدمهم أكتر، واللي صدمهم أكتر كان منظر إيمان وفريال. تفتكروا إيمان هتعمل إيه فريال؟ كل ده هنعرفه في الحلقة الجاية إن شاء الله. وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد. دمتم بخير.